مثلا مساء الخير مرة في لونا صوف يسون رطونا مينو سنت دويلت إيث وشهور تدي تعرضن ديما يوكن أتختار أتفرن يوث تمثال يعنان ثا وشولت إمي أقلاغ ذو قسان ني مراسنا ذو قسان ذو قس تحفوغ سنتلنا بوسا أنا عرض أدنى رفو استقسيان أميح يادرا يزيرين أميح يسعدين وسنكيان ني مراس إمي دغا ذاني أقلاغ لثاليث نشتوا أتصن تغالتي مي ذورارنا عليين إكسانا كان دغا سوفارنوس أشبحان قثفل أنسقسي دغا يزيرين بوسا درار تزون ريد ولكن ذا غني تاليث نوزمور أتصن تفاميلينيك تعرضاني وكني أدرزون تغار تبحيري نسن غا الملك نسن دغا سعدين أسان يقرزنا كان دغا داو الزمورت أتصن نسقسي دغني غير فنعرض دناري ديولت ناغ بوسا ديما لكودين فقاون يدير تزون نغورنا دغا سينيغ يمسا مامي فتيحان نتسات تسميتها كان نتسات دغا يديلهان سولة دغا دي السنويت دي تيزي رشيد الزول سلامين أمن سلامين مسا مامي سمحية نزل في الهواء سلامين مسيا تنورتينا مديلية غرثمين مس رشيد بالخير ذا مجايت نفسية الزول فلاك مس رشيد بالخير الزول فلاك جيجا الزول وكذا غادي تولينا غادي تسمح حسيسنا الساكي هكذا إيمي في مورسنا أطاس نيمو كان يكشف حل ولهنا سانت زيغ الولاية أنت زيبزو مس رشيد غدوشيات سميثيا أنت ذن مهال أنت مريت الولاية أنت زيبزو نتسا رغي وينك أدن مسليت عفليسيتا كي قلاني في زيبزو زول فلاك عسلمان كي مس غدوشي الزول في الهوان مساء الخير في الهوان يعطيكم الصحة ولا العرض إن شاء الله. لأن مرثنونا كذا أقبل نبدو دغا ذوك مسلايم ذا كلنا عبد الله سبارغود يسقسا يملال لك يمداننا كان كلوا ذا شو إذا رئيس عفوا سنكين نيموراس نروح هذا نزار سنكين ندنو غال الغروة لكن نخدم هنا نخلي كل شهر نخلي مبلغ مالي باش لي فاكونس تاعي باش نجوز لي فاكونس. وين تجوزي لي فاكونس؟ اون جينيرال في الصيف اقترحت ماليزيا و جينيرال نجوزو في البلاد دلس. هكا كي في فاكونس تاع الشتاء؟ تاع الشتاء دلس ورايحه حات لمسان ان شاء الله. عندي ان بيدجي نخليه دائما هذوك الدراهم نقولهم هذيك الدراهم اللي يدخلوني مثلا يدخلوني في شهر جونفي لابي تاع جونفي تروح في جونفي لابي تاع موا دوت وتاع جويي يروحوا في لي فاكونس تاع الصيف. جو بونس با يا ربي نثني البيدجي تسمى ذي قيمي سمعيش الوغ لي فاكونس لي بونس ميم با دونك ça fait pas partie de leur pensée كذا من المحال تاعي. وي كاينه اللي تخدم وتخبي دراهمها نهار اللي يجوا لي فاكونس تدي وليداتها تجوز لي فاكونس تري بيان كاين واللي ما تقدرش ما تلحقش الله غالب وهذه معروف اون فامي يروحوا فامي بيان سور. لي فامي تاعنا قيس خويا نقول لك روح لترونجي في 15 جور ما كاش كيفاش لا يروح هنا في الجزائر يتجوزها بيان ولا فامي تاعو سيبو. معظمهم يغيرون مناطق سكناهم الى زياره عائليه فقط. وين جزنا وليدي الموزي وين؟ On est passé voir un petit peu le musée واش من musée؟ العمياء. voilà entre autres كيما قلت on a été voir le port d'Alger. الزول في الاول وكان مثلاوت ما في البيجي سي تو افي نورمال مدين اوبليجي تخمم لي زيكونومي pour les vacances d'été, pour les vacances d'hiver, c'est tout à fait logique. Que ça soit داكينا غير فرنسا عندنا نظام تاعها شرا وزاره داكينا شو خدمن منو كنا قلا نروح لسينا on a fait des économies pour pouvoir venir au Sanagui. سمورت النار ماشي دا نحمل تا مورت دونك اوبليجي نروح لداكي سي اون اوبليغاسيون تاكي كذا دغا كلوان ذا رئيس كلوان ذا شو يجينا دغا في تمثالتكي غادي تزورا مس رشيد بالخير تسميتي كان لكن هذا يسوي انت دويلتنا ضاني السكيه ادن مسلاي استلقى غفله فرا هذه التجانس كايني موراس اما فلاغ بقشيشه مشطحنا عرفت واش ولت دغا سمتا مس رشيد بالخير دي لي بروفيرب غادي المثول نيموسنون مقرانني شد نغارت نفسي بعد ما المسلايت كان ندرد امديا كارل ماركس هنا ذكواليس ذاكني امذان مريقيم مريسو كان شي طحن الوقت برا نخدي من سيد ساك اي ماني سكاتي كوال شي طح بستعفو دينا لا غيناس يتيلي ليبر يتيلي ديث للي وكنا دي خدم اين النظام ما رشيد بالخير اول اروك
وي لي فاكونس ناغ لي مومون بستعفون ساعه ازال مقرن لثوثارث بنادم خاطر العبد ماشي تماشي انت كاين خاصو تماشي لينا كونت دونك العبد هذا يخدم دورون لاني دورون ان تريمستر هذه يبذل الطاس المجهودات هذه تنكر صباح زيك هذيك تشمال زيك ساخام سي لا روتين لو ستريس تفضي تعيش ستريس نبنو خديم صباح ثمديث وتحضر غير كاين فوق خدام لان ميم اقشيش لا كل ذاغينات هذه روح على كل هذيك كار صباح زيك هذه يغال تمديث يساعد الطون بور لي ريفيزيون لي مومون لي فاكونس تصفط ستريسي بارابور على لي فاكونس يتيا يجيري الوقتيس باش هادي بريباري باش هادي ياوي دي بون نوت دونك لا وين كاينو خديم اطاس لي زيفور يخدم بنادم سواء مشطوح سواء مقران دونك انشتكي كلي يلاقاس دياس الوقت كويس يستعفون باش كني هذه يغال دي روبروني هذه ريكوبيري باش هذه يروح ضاغينانت هذه يكمل ثوثارثيس خديميس القرايس ومن بعد دونك الوقت كي بستعفون الوقت كي لي فاكونس يسعى مازال مقرن مليح هضر انت تص فلاس مجاين تنفسيت انسيستين فلاس خاطر تصل غاشي كيقارن تنيجليجين لي فاكونس كي دونك تانت دي الطرف غورسن سي با كيلكو شوز دامبورطون نا غورسن ذو سن كاين كذا عدين كاين كا الوغ كو نو يلق العبد 12 يلق العبد هذه خدم توت ماشي قارن كيسون ان بروغرام باش دي سفايديس كوسانه كاين الراحه خاطر نشتكي يتغالد الاثر الهان سواء كدير توتالور في العقليين سور لو بلان مونتال سواء في النفسيين سور لو بلان بسيكولوجيك سواء سور لو بلان فيزيك ميم الفيزيكيين غادي يستعفوا غادي يرتاح اي اوسي لا ان بوين اللي قرات متسوداغينات يترونفورسي لي ليان سوسيو ديال العلاقات الاجتماعيه خاطر السكي الغاشيه تعيشين دون زان موند ماشي من دوني اثنين زيك كويس لانت لي ريلاسيون داخل لي فامي يقرا تلعب لا غروند فامي اكسيتيرا دونك الوقت كي كويس الثوره بريسك ثمطوس اركز يخدم ثمطوس تخدم كودس تصفغ تخدم اراش تروحون على كل دونك ولاش الوقت طاس كويس مزرن كويس عاشن لي مومون دو شالور فاميليال اكسيتيرا دونك لوكازيون كي لي فاكونس سي اون اوكازيون تجمع الشمل انسان قيمن انصامبل سوا ما فغن داير نهضر فاش تاكي بري نغماين كل يوم على حساب لي موايينس دونك ما نجمعنا كني انصامبل اتلي لا كومونيكاسيون هذه لي الديالوغ هذه لي هاد مديكوفرين بوغارسن دونك اشتكي ساعه مازال بس بخير تمسير دانيا كتشيني تسيلر دكا ديو نوع قال كيو دوك لا فاماتي بالولايه انت زيوزو محسومي دنا كديو نوع قال انت دوك لا كونوا يتمليلم ياكل ذي مدنن تهضر ميلسن تمسلايم يلسن قبل دانيا غنمسلاي السن قيدك سنتالكي السا اذ السكي نوسان نيمورس غير دايرين يمكن تتوالي راسك بالخير طونك بسيكولوج صغار ما تفضلت مغليه النغاسه ديريين نغا مازالت كانتينا وي سا كومونس الغاشي سا كومونس تتفقن اتنعثيفن اخدم دي زيفور دورون بليزيور موا اكسيتيرا كوما سنتكن لامبورطونس سي اليوم هذاك كاين الراحه غير اليوم هذاك لي فاكونس دايوغ نسلا غير روبورتاج كي ثورات سي تري امبورطون يا بليزيور زافي ديفيرون ساعنا شكيوني في كد ثمغليينس مي لو كنا نقول سي تو لو موند دينا بليك لي فاكونس كي لي امبورطونت اشو كان يون يخدم لي زيفور يجمع يون يقدر باغ اكزومبل باش هذه فا غادي يروح هذه السبعاد انا غادي ديبونسي يطاس دي توفرايا كي دونك كايني ثوره على حساب الكونتاكت نغاك الغاشي تولي الغاشي الساكي سيتو كوما صنا تبديلا سيرتو لي فامي كي تيجي جديدين لي كوبل كي يكون جديدين سي تو لو موند كي بونس على لي فاكونس لي زيكونومي باش هاد اكسيتيرا دونك تا واش الساكي يتفاقد ثاني مثلا كدو غير مسا مامي دغا فاتحه بلا شك دانيا يلاد هذا الخلاف يا وسنكي يعني مراس هذا نسمحلي ذاك نسنكي يعني مراس دو سان لي فاكونس بورش يقارن خاطر تيكوال دانيا ايمولان دا شوت نيتجن وتفغنا قرنا ارونا عرفني ذقارن دونك نتوحت فلانا غير وكنيا نقيم كان ذوك خام ذا شو غسا ما نفكيز ذا شو اذا انا ميك بوسنكي يعني مراس مسا فاتحه الى نعلم بلي لي فاكونس les jours et les vacances de الحق بقشيش donc après presque 4 mois de travail c'est donc قشيش اللي يعيا après les devoirs les compositions donc c'est قشيش اللي يعيا donc الحقيس نفكو السن d'après وزارة التربية الوطنية فكت 15 يوم بقشيش يقشيش اللي يستعفوا مو مخالف بيان سور لي زيلاف يون 15 يوم لي زيلاف لي كلاس ديكزامان هذا وين كان سمعنا بون السمانه ثم زوالو
لي كلاس ديكزامان دغرا بيان سور تخي بيان دغا مسا فاتحه الظلباطي كتشوفوا دغا في ليديا كانوا تمثلوا حاله كان نروح على مس رشيد غدوشي عطاس فاميلين اذا اللي تورينا كان دغا لونكي نكوني اسا نزرا يعني 60 اغليين اسا يعني خطر الزيري تمصيدك فلس شوت امدانير كل ما توشي كتخرطينس يوع الحال مليح شوت اسا يتمهلا الولايه انتيزيوزو عطاس لي سيت يعني اقلان الفايده ديما نلعب دي وكنا دي روح هذه ساعه ديال سنكيا نيموراس هذا اللي يرتاح ودغني ماشي تدريم الطلبه لا تصن تدريم تما صادو الشيء effectivement donc نكوني par exemple دي لا ولايه تيزوزو moi je parle de la ولايه تيزوزو كان puisque je suis صادق je gère la ولايه تيزوزو donc دي لا ولايه تيزوزو دي لا ديريكسيون توريزم دو لارتيزانا on a recensé 59 sites 59 لي سيت توريستيك ناتوريل وكذا خلقتنا ربي جاتنا كاينين نسعى 77 النظام سي دي سيت archéologiques et historiques وكذا sont répartis sur le territoire de la wilaya sur les 67 communes اللي لا ولايه دي تيزوزو ارنو اشتاقير كل لا ولايه الحمد لله تسعه دي سيت c'est-à-dire il est classé peut-être la ولايه la première à l'échelle nationale parce que تسعه الباليار نسعى البحر نسعى ذرار نسعى الارتيزانا نسعى دي باراج دونك نسعى اسمي ساكن دي فوري نسعى ذرار نسعى كلش دونك اشتاقير كل يجد مذان سورتو كل دينا تمورثنا القبائل جند c'est-à-dire les citoyens les familles ils vont pas dépenser beaucoup d'argent parce que خاطر دورا زيك peut-être ولاش لي مويا ولاش لي مويا دو ترونسبور بريد يخسر اكسيتيرا دورا الحمد لله لو ترونسبور يلا كما يقولوا il suffit de déplacer de Tizouzou à Sabaraj de Tarseb le citoyen la famille il va se reposer moralement même c'est-à-dire الراشي c'est-à-dire هذا reposer نسعى des sites qui sont c'est-à-dire qui sont tout près c'est pas la personne nécessite pas يعني كما يقولوا de grandes dépenses donc la famille algérienne تورا الحمد لله et au niveau de la ولايه تيزوزو نزرى باللي الحمد لله تورا ما تلحق سيرتو قلنا اون بلان فاكونس قلنا اون بلان فاكونس زعما دينيغ تورا لي جون لي فامي il ديزيرت شغل تفاس كي خامنسن تالي نسي دورار ويسع جديس ويسع خاليس ويسع لا فامي ناس كل من شويه ساعه باش تقي من دينا باسكو توار نسى الحمد لله دونك هذه اللي سادر نكون سورتو الرشيم مشطح ديما موك صاحب ليديكاسيون هنا داكي نهضر الرشيم مشطح ستين تورا لا بيريود داكي شويه حوايج سواليض لكن واحد ولي اذرار الى ديك سودفل دونك الحمد لله اشتاقي في كاثي ربي الحمد لله ثاني في ربي الخير السوسناكي توت لا مونتان ثاني اللي كيما يقولوا تشور ذا الفل نسعى لا بيريود داكي لا بيريود دو زمور سورتو دونك لا بيريود دو زمور كي لي فامي il profite l'occasion باش نروح اون فامي دونك كيف كيضرب بي الغلاس ميما سكاساكي لا الغلا وزمور دونك اشتاقي سي ان اوتر فاكتور باش تفغان لا تروازيام دي شوز لي كوموديتي كي الحمد لله تورا الدوله الجزائريه ليطا الجيريان الى مي تو لي مويان تورا الغاز دو فيل الغاز دو فيل يبوض ارتلاقي في بوض يفرحون بظنوا كان يدورار قلنا براسك 25% دو بينيتراسيون au niveau de la ولايه دي تيزوزو دونك اشتاقي جا تورا مذان il pourra se déplacer il pourra passer c'est-à-dire les vacances كي لاق الحال دونك avec des moyens dérisoires c'est-à-dire زيك سي فري لاقاك الطوموبيل لاقاك كذا تورا تو لي مويان الحمد لله لان اردو c'est-à-dire il y a le travail des associations aussi les associations ils font un travail vraiment énorme au niveau de la ولايه دي تيزوزو surtout la période داكي et même les directions de wilaya تورا par exemple la DGS la direction de la jeunesse et des sports la direction de l'action sociale donc oui الكل سعنا بروغرام سبيسيال ديرون لي 15 جور هكي باش امذان سي فري كو لو بروميي تريمستر هكي بدنا عيان سعدنا لي زيكزامان دوطون بليس كو راونا تورا يسون اكزيجون تورا مديني فكيد الاخر دواء 10 دو مويان ا كونديسيون يتاوض وغالبا تختارنا ندار روح فوالا يا نو اختيارنا ندار روح دونك الحمد لله تو لي مويان تورا يسون ديسپونيبل السير ما شاء الله هذه لي دو بون كيما يقولوا لي سيتاكي ils font les découvrir parce que خاطر الاخر الخراقي قلنا لي الكل والحمد لله تورا il a un point positif c'est vrai que زيك قارن كوم كوا باللي ولاش لي سباس كي باغ اكزومبل ديبيرجمون دراسات ديال لي فامي كذا تورا الحمد لله ميم الدوله نغا تنفك دوك لي مويان بور لا ريبيليتاسيون دي سباس كي دي زوتيل كي قلنا يتمورا الاخر au niveau
au niveau des communes, surtout il y a Goudrer. À titre d'exemple, par exemple, Teleguilef, voilà. Moi j'invite, moi je lance un appel à Drohan, en plein vacances, d'aller à Teleguilef, ils vont passer une journée ce soir, والله qu'ils vont se reposer يعني ما صادقش تمثل هذا طاس وسيرم فرانشمون يعني العبد اللي بغى يروح غادي يروح واللي زاديك يقلع نتسالي شي يقول لك بلاصه يقلع نتسالي باسكو يقلع نتسويفي لي شونتين اللي عندنا صافي نتسالي تولي صدير ديورون لا جوري ما تسالي الصباح هاد غادر تمتيت السيده ان شاء الله تخدم كما يقولوا تصلي في العزيمه ما شاء الله دونك نشتاقي نسير ما شاء الله كل لي فامي كي ادالين ادوالي اللي مكانكي نسعى ونتراسي ميم لي سيركوي توريستيك au niveau de la wilaya de Tizouzou, les sept grands circuits touristiques de la wilaya de Tizouzou. Donc on a touché les 67 communes. Et le point, ce qui est par rapport à l'année passée, donc c'est les villages les plus propres. Les villages les plus propres, alhamdoulilah, etc. L'environnement il est protégé. Les 1541 villages les plus propres pour attirer les gens à visiter. On sait, alhamdoulilah, la période de كما يقولوا c'est-à-dire c'est des étrangers, je dis bien des étrangers. Bon, les Algériens de Roussi Louad, de Roussi Annaba, on est tous des Algériens, il n'y a pas de problème. Mais il y a des étrangers qui visitent les sites. ونشتاقي خاطر ماشي كتيمورا ساعات 4 الليل كي ساعات الشتوى ساعات نبداو ساعات نخرج ساعات الشتوى كدني ذاك هي تسوليت وكانت فرصا اداريين وكان اضروحنا تزرن ضائم وكان كي ود نسمكتي دغني احريشه كي نتماريث ديون وحريش في تعزم في تشكيل اطاس الدوله دغني خاطر مادام نكون غنشتكي كلها لا ناتور الى البحر الى ودرار دونك تغال ديما مد العقليه اما ديال السنين بومدان مس غدوشي تمصلي اطاس ناد ذاكني اخدي من تذوك لي وين ذوكنار اخدي من سنت دمقران دغا الى مس عمر ربحي نرزو دغا تمرث الولايه لا صومام الكوره يعني ذا اغلايدنا مس عمر ربحي تسميثير نتا ذا سلوين تذوك لا اسيرم نكوره يا نفني داني خدمن اطاس سلمعونا باطاس تذوك لي وين النظام اني ذا تيلينا كذا ني يسفوغ الرش يمشطح الزران ديال كليه اي روجا كي تكسب تمرثنا مس عمر ربحي زول عسلاميني الزوج الاول يعطيكم الصحه دويتين ولا شو غلي فما ساعه ربحي ضا ولد كونوا يا يقلع كان دغوستان نيموراسم بلا شك اهات هي الذي لي ذا ماركنتي ديما الفايده بورش لك تواشولين نسني وكان ادفغن هذه السنين ثمورتنا وكار مسا ربحي دايور اللي كان لا كلوتوري الفيستيفال ناسيونال لا مونتان انا نروح على اليوم ثاني شويه مليح نعم عند كان سميت لاك فادو انا لازم ديكوفري لا في باستورال لا ريجيوني بلوس من وطع الصومي لونتان لا لاك سميت تلايزم نعم تلايزم لاك اللي ساكن شبه عطاس في لا فوري على يكومبان روفازمون بيان سور افيك du clinique du Sein avec les entreprises du Sein 19 وشولين وسندوم فامي ندو نزوجر باسكو لا ناتور تكياخد الراحه عن كنيات الناس مسكده عندنا شويه لا ناتور ني نعم فوالا دون ان بارت كتقارن مسح مع ربحي اكاد مي كوني دويلتنا اسا نسميس ايش واشولت خير بوينات دنيا نسرم ادي روحي الفايده نتواشول نديع قلال نتواشولت اتسميثيغ نيختي تسكرينا نيرد ذاكني خنوي اطاس الحملات كيتسهقيم تساوي مكان ارش نمشطح محسوف تسير بويا وزرغاره ما يلدهم يراد يرزيك لكتورا وزرغاره ماذا قلا تواشولين اسا ربحنت الامان لا كونفيونس نيا انت دوك لي وين يعني تريحنا سني ورا ونسانا نروحنا دون بلا كران الخوفه ما تاع ربحي يمكن قلا ولايه انا تاع لاشان دي بيبون نعم تاع لاشان دي بابور تاع لاكفادو نعم تاع بارتي لاشان دي جوجورا تاع الكوطي باريسن نعم الو عندهم تروح نساوي 100 200 300 400 لي بارتيسيبون نعم بيان سور خلطن سوا شويه اللي بصحه خلطن لي فامي يعني اذا تروح تاع كونفيونس توتال تاع نفرو ما ديونا قبل لك قسمي نخدم صافي دوبوي 2008 تاع سورا نعم
تروح على زورار، تروح ديكوفري دي مكان، راني لازم ديكوفري لي فيلاج، نعم ديكوفري لي كاسكاد، باسكو كي يتعلم تاع خرج 17 لي كاسكاد. الله يبارك. فينا كان كافري دا يتوسنن. ميم دوطر كاسكاد قراني نغل، لا تليوت زمرات نيني سي كلاسي لا بريمير ولا سيك دو نور. نعم. اسمي جريده. نعم. كوبين تركينا. أنا إذا نسعى لي سومي دو مونتان، نسعى المودريسيك نوطير، يسعى أكثر من 1700 متر 1740 متر d'altitude. نعم. نسعى المونتاكوشت، نسعى لافور دي سادة، يسعى 1996 متر d'altitude. نسعى تبابورت. أنا اشتكي كنت بمغورسنا ما ساعة ما ربحي. ما ساعة ما ربحي قسينو أن جارو أقلع قسان نيموراس ذا شو إتزمر ذا تتصيغري أن كونسي إثواشولين في كيس عندك هذه ممكن يقربن يعني ذا إما رحنا أرغورسن وتخلصنا لك تص دومونت باطس نتدريم تبكنا درزون غاري ممكن كما ساعة ما ربحي. أشتي كي جوستومون باش بعدين لا كونفيونس باش دينا تدير مكانين وطيفا الشبح نسان إلاق الوشول إلاق نديكوفري نمات لي مويان لي زاسوسياسيون نمات لي مويان لي بارون. أعطيك نعم. باش كان نطلب كري طونك اسوسياسيون دابري ليكسبيرونس نتاعها باش كون زوينه نديفلوبي الحاجه بلا ما ولاش لا ستركتوراسيون. نعم. دايور القديش ناتورال نبغى نهيين circuit touristique la chaîne des Babor, c'est-à-dire le circuit touristique la chaîne des Babor أقشيش ما في روحها يمكن إلا قضية مكانين لي بونتونسيال يمكن باش يتم لا ريشات يمكن بيان سور وشو ليسبيس إلا لا فون لا فلور. نعم. شو كلان لي برودوي تيروار وشو لا كولتور يمكن عندك ديالنا غورنا ديالكت انت لا ديالكت يعطيك الصحة. ثاني مثلا كما ساعة ما ربحي. كلاكشيش وفن ربي سوين شهور يعطيك الصحة. مشيت ناوي كان هذه العاب سودسير يعطيك الصحة ما ساعة ما ربحي. إن شاء الله. نفكر إكزامبل الجناس يتمولا مدن هذا السنة تزور مكاننا ويلاق انسان توريزم ستركتوري. يعطيك الصحة ما ساعة ما ربحي. ثاني ميرتي إنك لدينا سريد أكا دغا ذيف جايات هاد سميتاك تشيني داس الوين تذكلا أسيرم نقوريا أكا دغا مس رشيد بالخير نزراد تورا مس غدوشي مسليد عطاس نيمو كان ديام داني زمر هذه فغار غروس وتبوث دغنيا هاتم بلا شي كان شتكلت كونويا زرام تكاد جون الوقت مرا الحوت قبردنا على بعدا دغا ديال الزغوان ديال الغابة تفض في زغواني السوحشن معنا اساسي لينا مسا غدوشي تمصليض في البراج نتاع قصيب السما تروح حضر دينا تفض تيواشولين الطوموبيلات نسنس الداريان سن افيك زاباغي فوتو تخدم لي فوتو دونك انا نشتكي داني يسوقين ذاكني لا لمان هذه ثمورتنا مس بالخير شتك منظمه في مسالتك ديما. وي بيان سور كدينا ياكا كذا تسليسيتي كلان فينالمون دي ثمورتنا غوثنا نسينا راه دونك يا لي مويان سيتادير سي دي سيت سيرتو ناتوريل خاطر ثورين كاينين لا ناتور كي لا ناتور كي تسا غازال اللي تدارت من بنادم لازم ازمات تقصد العبد سي لا ناتور سي تجور كوامان تزال نسكسيفان زكفراق سي لي زانيمو اكسيتيرا. وش الشكل هذه زمرادنا وض لي فيلاج بروبر هنا كنا دينا سي المس غدوشي اذا ساكنه لا كولتور كتبدو سويره شي مشطح اون بيير دو كو السافون معنا المذن اين ان ديفلوبمون ديورابل اين المقرا رزاف مس دونك بيير دو كو كنقارن سي الجهه اثنوي اذمرحن اذ حوسن اذ فدلنا في حري اديكوفرين لونفيرونمون اديكوفرين ان اوتر موند زعما الحال وتعيشين راه سورتو ما تروحنا على كول دي لا فيل لي بوس طونوبيلات القرايه كايين مي روحنا نوتر موند روحنا على ناتور على الاصل بنادم سي لا ناتور سي بور سا ساعه ازال لا ناتور كي لا بسيكولوجي. ثاني ميرتيني ادوغا المسا مامي دي زويل دي تواشولين اطاس اكقارن انا اطاس اكحرصنا كا دريان سن ما دفغن ولا شي مشطح سي لاكول اسم تفض خامه ديما الى تغرض ومزراره لي فاكونس كي ماذا حبسيك في القرايه ناخذ ليكيليبر ناخذ شو مسا مامي
بيان سور بلي لازم غادي نحبس في القرايه باسكو العلم كان تاع اللي مرمى زمر مثلا العلم الجمال اللي يكفو اما عندنا ما ديفار وقشيش الوخام سي دو شونجمون داكتيفيتي قشيش زمر هذه في لي زاكتيفيتي الناس زعما داخل لي لوازير كوم لا ميوزيك لو ديسان داخل لو سبور الناس اختار الحوايج كي لي زاكتيفيتي كي سعر يزمرات تخدم بوندون القرايه الناس باسكو افيك لو بروغرام شارجي يا دي شوز يتوحر مقشيش انت يخدم دونك ما ردي فا وقشيش سخم غادي يخدم لي زاكتيفيتي بور ريبروندر الشخصيه ينس باش ديكوفري الحوايج النظام بار القرايه اختار لنا الحوايج النظام كي سون امبورطون يوقشيش سكاد مديا مسا مامي سكاد لمثلنا امدياك باغ اكزومبل لا ليكتور باسكو لا ليكتور يحوج باسكو كنخصنك وراش لاكل بوندون لاني لي بانون وزمرنا راه وسعنا راه الوقت نفكر هذا غران وراش غران لا ليكتور ابار كتاب يعني يستخدم ديال لاكل دونك لي فاكونس سي المومون ندي زمر ديفك لو بروغرام يخدم لو بروغرام قشي شاكي ني با ريسبونسابل الوقت ديال لي فاكونس دونك نورثي عاونا لي بارونس يعني مخلف لونفون ديال البريمير ديال المويان ديال السكوندير مخلف نمشي بروغرامين الوقت باغ اكزومبل قشيشنا الليسي زعما دي بروغرامي ايمانيس واحد باغ كونطخ قشيشنا البريمير يحوج لي مولانيس يحوج وينات يعاوننا البروغرام باغ اكزومبل زعما ديال لي فاكونس زعما ديال غار يزمر هذه العف يزمر هذه يخدم لي لوازير ينس يعطيس الحوايج زعما نخدم الا قا في عاونا مولانيس هسا كي راني نتسافر شي مشطح نيثني كي ديسيدا وي سي فغي اللي واش تقولي نبن كي ساعه تقشيش مشطح تنيد نداوي انا في كونديسيون اكزاكتومون سي فغي قشيش تورا يفاقي لي فاكونس بلي الحقيس نغا دابري 4 موا دو ترافاي سي بوكو بور نقرا لو بروغرام شارجي قشيش دي من ساعه ابري لي كومبوزيسيون لي دوفوار لي كومبوزيسيون دونك 15 جور اكيد الحقيسات ساعدير ان كطاس لي زاكتيفيتي زمر يلق خاطر ند باللي القرايه غوث كفويره دونك نسعى لا بروميير سيمين هذه يخدم لي لوازيرينس هذه يخدم ايني يخدم مارابون لي زاكتيفيتي كفغا مي لا دوزيام سيمين اتونسيون لقشيشي لا قضيه غير شويه بور ريبروندر بور ريبارتير لو تريمستر بروشان كني لق الحال بون دي لي فاكونس هذه يخدم خشيش زمر ديالو اكسكيوزمي ولا شو غالي فما سما نعم بالخير دايوغ غدا كواليس تهضر في الحوايج امبورطونت اقشيش ما يروح ماد في لي فاكونس كدنا كان اوفن القرايه النيه كتبنات جديد كوتي داكور باسكو يحوج ادي ريكوبيري يحوج ادي يتفاعل لك الحوايج جديدين هذه فاكسي لا روتين القرايه داكور باغ اكزومبل لي لوازير كدنا كان اقشيش باغ اكزومبل دي بروفيتي باغ اكزومبل يخدم يحمل الديسان ويحمل لا ميوزيك دايوغ نكون خدمنا كان تورغانيزي دي تورنوا ديال الماتش تاع العافن اكسيتيرا اشتكي الكليه اثني يعاون باش هذا ريكوبيرين اثني يعاون باش هذا عاشن لي فاكونس نسن اون باراليل افيك وكذا يتفرنا كان سيمو كان توريستيك هاد مرحان اكسيتيرا الى دوزيام سيمين هاد كملن اش كان ما قريب هذا غال دوزيام سيمستر لينا الها اون بتيت بريباراسيون بور باش هذا غال تكشمنا دوزيام سيمستر هاك مثلا دمنا خمن لي زيكزيرسيس نسن ما دي قرب كاتورالتينا كان مي غروسو مودو لي فاكونس اي خير اكارتا بدي لي الطرف جاقرور يستعفوا المخينس بوركوا باسكو المخينس دورون سور لو بلان كوغنيتيف دورون لاني اقشيش نشطوح توجور دي كونسونطري هذه كونسونطري الشيخ باش يفهم هذا يخدم لي زيفور كوغنيتيف باش هذه يفهم باش يخدم لي كالكول باش هذه يحفظ تصل المجهودات تصل الطاقم سي داكور فوالا الدوالي الدوالي باللي علاش نغدز الحق نسن لي فاكونس سوا ذاك شي دي بون دي بون ريزولتا هذاك شي دي بون لي ريزولتا و استدعوا خاطر في كل ميلا ودي شي دي بوليك ماضي لها الناس دي بينيسيون بينيسيون الحال بون الحق يستعفوا لهذا نتا باسكو قشيشني زمر حال يخدم يغرا يعثف يساعد لي كومبوزيسيون دونك لي فاكونس في كاس يستعفوا باش ديال ريكوبيري
باش فوالا لي بارون كي لا قسنيني في كثاس الحقوق باسكو ميم ديال داخل لا فامي تولي وندي يرسين واث مثلا وندي بون ريزولتا هذه يروح لي فاكونس وندي بون لي ريزولتا فرحنا ري مولانيس اثرنا لي كور بريفي اثرنا دونك ولاش لا ديفيرونس هي الوقت اللي نقول لا يقرا الوقت اللي لي فاكونس دونك سكنا راه الحقيسه كي يستعفوا وقشيش اتونسيون يتسرد ماريو على الدوزيام تريمستر يخدم راه نكس سيني نكس عدا غالي فاكونسينو دونك وقرا غارا وتنتوا غارا هنا فكنا الحقيو لي فاكونس نكس نتكاري نفغان لا شوف غاني مولا لي بون ريزولتا تاون مولا نسن فوالا ومن بعد يقشيش هذه غالدي تر دونك يقشيش الا قد يساعدي لا بيريود هكا كان يلاقي الحال انا ما صادوش سي فري الا كان سوازا لي سين قد سوازا لي دونك يبغي يضرب نهضر حاشا فوق شيشه باسكو لي فاكونس ميم لا فامي نهضر في لا فامي دونك لا فامي لاقاس لي فاكونس ما كاينش تعطون ولا في ميم يقولوا انا بزوان دي سي فاكونس جوستومون الناس اللي لي بارون ترجونا انا باسكو خاطر اشوغار ستادير كولي ونا لوكاليزي ستادير الرش باسكو الرش كاين اللي باغ اكزومبل يعني اونتر بارونتيز لي بروجي d'investissement touristique qui est dans la Tijouzou. Ça a des projets, la plupart des investisseurs, ils c'est-à-dire des projets, des villages de vacances, des aquaparks, etc. Mais les investisseurs qui, vous avez bien choisi votre projet parce que c'est-à-dire sur le plan économique, etc. C'est plus rentable par rapport à d'autres projets, etc. Parce que قالوا ذني انت داوي بس داوي بس خاطر ما يسد يواجه في الحال يفنن نضروا بيان بريباري بيان يفنن الاخر ديال الوزير اوتوماتيكمون زكا ناس الخميس اللي خاص ماشي لي فاكونس السني بس الى قيطره الى احسن كان لي دونك فوالا ستادير سي بور سا تورا ستادير الرشيم شطح يسون اكزيجون تورا دونك ديال لا بيريود دي فاكونس كي il a un point très important pour la شحال هيك c'est-à-dire on l'a oublié c'est-à-dire les excursions اللي نخدم زيك خاص من قاردي مشطاح بادي الحق الخميس الجمعه سيرتو لا بيريود دي فاكونس كي تفض نتاود 10000 12 شحال هكاكي كان هكاكي نروح سي صباح حرمه تبديت انا ولي كاشكرو تنروح كان دنوغار تبديت دنوغار يعني سي ان بليزير دونك لي زيكسكورسيون كي وغلتت الحمد لله دونك يا لي اسوسياسيون يا لي بروغرام دي ديريكسيون الانيشيتيف تفضل لي زيتيديون غير شي قانون تقنيه كان مسفهم تربح ديك السي سي او نيفو دي فيلاج نا باغ اكزومبل ان كارتي حاجه باش هذا لين ساعد لي روندوني اوسي لي روندوني تقول الحمد لله الا لهنا باش نهضر جوستومون زيك باش تهضر 3000 il te faut كيما يقولوا مي ثورة الحمد لله تروح من سورتو لي ويكاند اي جو دي بيان الاخر موا جو فوز انفيت ا فيزيتي لا 3000 والله هذا تصفى فريد انا بالك لما ريستورون دالتيتود سي بلان دو فواتور دي فامي شي صباح تصفى لي باتريكول دو صدير الجزائر صح الزبط ديال ما صادوش تلاقي لي فتن توجد ايوا كني تلاقي لي صدير اقرا سوجد ديكس مي صدير الحمد لله تورا زيكي لا البروبليم دي دو ريبيليتاسيون دوتيل تورا الحمد لله دونك اون اونطابي لا صدير لا بروسيدور دو ريبيليتاسيون للناس لونتربريز اللي لا ان شاء الله نسرب لا بالك لا فان 2018 ان شاء الله مير ربي سي تو با بيان اون فا لاكير كوم 550 لي 550 يعني كومام بعد نسمح لي الناس لا واقيلا تبقاو يشتكوا علينا لا خديجه اكزاكتومون نو انكيز معاك ديال سي فري ساعات دي سيت او نيفو لا كواردي الجزائر مشريعه متيكش دا اكسيتيرا مي جو سوي سور باللي اسبرت فاكتوري كيلا فصرا كيما يقولوا تو غاسم كالي سام زوارو دونك تصفر كان فلانا شويه كانت ورا دي مومون ولاش يافي با لي مويان تورا الحمد لله لا لي مويان دونك سعد دونك لي روندوني ريمو كان ميغالاكي سي انديسبونسابل وانت ولي وانت في صدير ميم اون دور دي فاكونس انت في لي ويكاند سي بلان دو موند تسالين تولين صدير لا ناتور كاع دي فكار ربي والحمد لله صدير سي دي زوندروا
il faut profiter. Même les autorités à leur tête, monsieur le Wali, la dernière fois on a fait un déplacement ardina, c'est tout le monde qui était allé, alhamdoulilah, étonné, c'est-à-dire parce qu'il y a le parc du Djerdjera, parce que le parc du Djerdjera, quand même c'est un lieu à préserver. Et ça aussi les projets maintenant, alhamdoulilah, بدان اتسنكرن دكذورير بوكو بليس كذورة تروحوا par exemple du côté de الاخر اسمه ساكن دو زكري il y a des villages historiques الاخر اسمه ساكن يمجوا هذا النا اللي نخدم الاخر اسمه ساكن لي ريونيون يمجوا هذا الشهداء في الاسلام ربي الكل دونك مازال هنا كاين انتاكت ارنو تورا الحمد لله il y a des investisseurs ils ont réalisé des projets d'investissement كان ميغا دونك ارنو لي فيلاج الحمد لله le cas par exemple le village Telvent par exemple il a été classé le deuxième village le plus propre après le village تفردود du côté de Farhoun donc اشتاقير كل يتجاد الحمد لله ثورة il y a quand même c'est-à-dire que le citoyen ثورة يفاق باللي تبورثنا surtout la ولاية تيزوزو c'est une ولاية vocation touristique il faut profiter il faut investir des touristes باقي donc sur tous les plans que ce soit au niveau c'est-à-dire économique que ce soit الاخر صحاب ليدوكاسيون انتوالي ثورة تلبو الضغط القرايه اكسيتيرا الناس لي كور سوبليمونتير الناس كذا وكذا تفضل هذا مشطح مسكين عليه الاخر يخص كان يطلع قرويس مسكين وسكذا وراد زيفني زيك صحاب تودرين تحمل دسن ادوزن لي فاكونس ايوا كان دسن نار تمدينين معناها ثورة سي الكونترير فوالا جوستومون ذاك غادي الجزائر ثمن اخف من مسلات كان الجهه من باب الواد عطاسك غادي لي زيتيديون ديال المدن ديال السداويت تنجمع عند كوتيزين كل يوم ديف كاكاش يطلع تدريم تروحون على بي سي اسندخل ان كاشي اسندفك ان بوس ناشوت سي ريان كو باش كنا نروح حنا لما تيجدا يمكن دازونا تيجدا دوالين اذفل انا ولي ستافويتور الحمد لله لي زارجيريان ولي فامي ارجينيا وكسع طوموبيلات الله يبارك صافي ما جيت وانا 40 مليون الجيريان نروح انا ذوين 40 مليون دو فيكول شي با شحال قلنا دونك ولاش سرع دينا دونك دي بريفيرونس ندخل منكم صاد هكا كوتيزي جالس انا داوينا بوس تساعد ميم لفات ميم لومبيونس لفات ديجا عيشنا كني كوم مين جورني فريمون سي فورميدابل كي بغى une école privée داكيسي الاخر اسمه ساكن سير غايه بات لا فوري دو ياكورن سي صباح ارتبديت افيك لور فامي والله العظيم وكينا يغلط في لا المغرب وكينا دوغال دارداكي حتى سعودي ثورة يغلط خلاص سي بون كذا باسكو هنا ils ont découvert donc au fin de l'artisanat غارسيوان الدوان كمان كل ثلاثه برد القبائل ساعه كمان الاخر اسمه ساكن الباتريمون هاكي دونك لي برودوي دي تيروار كاع دي تروح هذا فضل الله يبارك ميم غوفريد تروح هذا زبور هذا صدير الحمد لله هذه روح توت لا جورني انا بدي غارتها بديت الى ودياوي لهنا الدياويه ديالنا ديال شريط اللعان الدياوي الحمد لله كيك شوز لي برودوي ستادير دو تيروار ستادير بيو الدياوي شي با كاين الفاكهه الحاجه الاخر اسمه ساكن ناتورال دونك لي غانيون سور تو لي بلان سي بور سا 15 جور كي دو فاكونس il faut profiter le maximum والقراره كما يقولوا ولا السعاده d'ailleurs في غدا نور كواليس نصحني tout à l'heure الغاشيتورا سانوتون دون سكيتين لي فيلا تروحوا نار سيدورال تروحوا على لا ناتور دونك مدينير سي لو روتور على لا ناتور باسكو سكيمي العاب في مورا فنون تدير البنيانه كدي غادي تبان سواطاس سكيمي العاب دي فاق لا نيسيسيتي دو لا ناتور لا ناتور كي لقات بريزيرفي لقات الحذر دايوغ تو تالوغ نضيد نهضر درنا بليك انا شي مشطحنا ميم العباد مقارنين ما رحنا كان لي سيت توريستيك بيان سور سي لا ديستراكسيون سي لا ريلاكساسيون هذيك سناف نفسي الناس بخير تزوار روحك كتسكسي تزوار اكسيتيرا ولا سي لا ريلاكساسيون سور البلي بسيكولوجيك دار ميم ليكيليبر بسيكولوجيك نسن تصارتح نفسي تنسن وكي سي ان روميد كونتر ميم لا ديبرسيون ميم الهلكات تنفسيت اكسيتيرا مي البوان الى البوان امبورطون داريت درتي تو تالور نضيد وي سي لا ريلاكساسيون سي لا ديستراكسيون اكسيتيرا مي موسي تصرف كاع اقشيشني مثلا oui la préservation d'ailleurs c'est les médias qui sont sous forme de groupes randonnées les excursions c'est des excursions c'est des randonnées généralement sont bien cadrées donc اقشيشني ما تصاوت وتشجعت
ترى ديليفري ا سوا افيك ان بروغرام وتشجر ديليفري ا سوا ميم دونك دينا ما تعوض تستعلمض القيمه سوا لا ناتور كي القيمه التجره القيمه الانيمال القيمه بوشكو كيلانوكس دينا مي ما قشك يغال هذه تاع ريسبكتي لا ناتور هذه يغال تسم سخاره هذه يغال تاع فوالا دون لو سونس ايدوكاتيف سي بور سا سكي خاطر اسكي نحواج ان ربي يراونا باش بريزيرفي لا ناتور خاطر ما نحرث مورثنا باغ اكزومبل الشبح لما خرت مورا النظام الشبح نسعى لي تيسباس الفير نسعى مي اكبي قرحوا لي ما ثوالي ذاك دي زون دغوا كويس لوساخ في قراعتين في ساشين اكسيتيرا مي ان شاء الله التسليز الفوق تواخذ من باش هذه فاتحه دينا صح تس لا ناتور سي لها تسيك سو فورم التوريزم تسيك سو فورم دريان بوندون لي فاكونس لي سيتي كي دينا ما صادوشي مي مازال دي فامي يزمر انت سو فون دريان سنت مازال دي فامي سقنع انت قيمه قشيشه دي لعب كوفريت نغادي خشم خام دي لعب داخل وخام لي فاكون يعني تفكت زمر تنسن الوغ ميم وكذاك تقنع نوسيه روحنا دريان سن زمر بوندون تفرح ندي فالي مامون تفرح بالي ناس بالخير يمسلي دينا خطر يزكول في واشورين اسا ديجا ضائع قلت واش تمد كنت كان كذا في زمورتني هذا فوالا تروح سيني كنا داوين الغلاني ديجا سي ان شونجمون ولا سي ان شونجمون ليسونسيال لونفون دي فارسي لا كلاس بوندون قشيش حوايج دي بوجي حوايج يتحركي وحوايج دونك ما تسجل قشيش بلوس دو 7 اور داخل لا كلاس دونك ما ديفارش ولا ما الحبس يديفا دايوغ يحمل لي يخمك لينيرجي ناس دي ديكوفري كيما ناس دونك ما يقي بلوس دو 7 داخل الكلاس يا غواتاس مي ما تسوف على لا ناتور تص لي مامون تفرح نسينا القرب لي فاكونس كنا واخا زمورات فوالا سي سا دونك تص لي مامون بروفيتين لي مامون هكذا وين سي ان شونجمون كوميم هذا العفن هذا نكزنا هذا اللي نتجرى وغاكون وين تمشي مسافه حكمه كذا تسيلير تخدم في ليسي دي تيزي راشد الدنيا سيلينا ما صادوشي مسليد في الباك دو جور دورا دونك من مسليد افري اغنواكي كل حاجه سعازه لي سما دي راسي وانما لا بلونت مس بالخير يناد ذاكني بور بريزيرفي ناي وكلات نحذر ديروا الحاله راه شاكي يتساوي لنا لي سيتا كي راكون ويا سوجد تنيد دو غارفاز تغوزينوس كواس نشتكي وكذا ضغاسي ولا قرات نتوش يتاكي تجرا ولا قرات دنكس تيلي دوان نشتكي وي تيلي دوان نشتكي مي افيك لو دي فوا افيك لو شارجمون دو بروغرام طاس جوستومون سي ان بوين اسونسيال من كل سعديت كان فوالا سعديت دونك لونسينيون ناود يتسافر الوقت الناس يسفهم وقشيش في لا ناتور فين الهم دي لا ناتور بي الكونتاكت افيك لا ناتور قشيش تفهم جينيرالمون ديما ولا نيكس تسكن لي زيدي وقشيش بلي لقى ذي فاغ لقى ذي ولي لا ناتور لقى دي ديكوفري يمكن الهم ذي سورتو كوني جورجوران ساعي يمكن الله يبارك ما شاء الله ساعي يمكن العاليسن دونك لي بارون مي تاس مولان وزرينا راه وزرينا راه سنروحوا وزرينا بلان لي سيتاكي غنمشي راه على من بلان لي سيتاكي باسكو ويا خاص ساعه نزمر نروح وزرينا راه سنروح في كل دايوغ سيلي مين نهضر كان اون جروب نهضر في لي فاكونس بوراش ندير روحنا وين نروحوا ما نقدروش ما كاش بلايص ينسي دو سيت اونزر ما لانفورماسيون تاع الدايره التدريب ما صادوش يا البوين سي شويه لا بوبليسيتي اوسي تشجعنا لي زيتابليسمون تشجعنا لي بارون وقيل صدير لانفورماسيون ولا شي يعني تخص شويه زعما تخص شويه والحمد لله افيك الطابله روندابي كذاكي افيك لي راديو لا راديو لوكال افيك الاخر اسمه ساكن لا باراسيكليت وكذا الحمد لله تورا سي بي صدير سي با كوم افون صدير لي سيتاكي تورا الحمد لله تورا اي سون تورا يا بليزيور رونكونتر سيتو او نيفو او لا صدير او نيفو لوكال افيك لا راديو لوكال دونك نسفهم صدير تورا الحمد لله سي با كوم افون تورا دفض لي جون تورا غراني كل لا بليبار تورا غران الله يبارك تورا لي فامي دونك صدير غرام لانفورماسيون صدير نكوني اونطونك لا ديريكسيون دو توريزم دو لارتيزانا نخدم ان سيت انترنت تورا الانترنت الله يبارك تورا غادي يطفى ان بتي بورتابل كوم سا يزبال ديك شما الاخر هذه ولي باغ كي سون لي فاكون الاخر اسمه ساكن لي سيتاكي وندير 59 سيتاكي سيت توريستيك ناتورال 77 كي اركيولوجيك ولي زاسيتي كنا كيما
لاخر فيليسيتي ذاك لي بيسيو كاع وي حاجه لي سيتي كي كان هذا ما مثورا صدير او نيفو دو شاك فيلاج عندي الصباح دارت لاخر لا كومون اكسيتيرا دونك اشتاقي نسعى والحمد لله نتولي لو سيتي لي طري كيما يقولوا لاخر صدير بدنا اكثر من الغرس تولي اكسيتيرا دونك سي بور سا اون ا كونستاتي كومام يا شونجمون سور تيران خاطر ثوره كيدني مدام زكرينا صدير الراش سي فري غير لا تيوري الطبيعه لها وكذا اكسيتيرا فو با جوتي لاخر لي ديشي صدير بور بريزيرفي لونفيرونمون اكسيتيرا مستخدم دار التطبيقي ناس باغ موديل وين نورمالمون سي موديل براتيك نورمالمون لي 15 jours سي موديل براتيك او نيفو دو لا ناتور هذا فغانا ظهرنا صدير لو كونتاكت افيك لا ناتور هذا ولي تجور هذا لي باغ اكزومبل البارك دو جورجيرا تفضل باغ اكزومبل تجور لو سيدر الى اخر اللي عندنا سي دي زاربر دو لا سي دي ميلينير والله العظيم لا بروميير فوا كش ما كاين اللي دخل ولا كاين التجره الله يبارك السنه ثوره يظهر كوم سي دي سيكل القرون شفت ديال القرون دونك اشتاقي الفات ديجا اكرو ذا مشطوح هنا جامي فيو سا اتاوي دارنا اون اكسكورسيون il suffit de الاخر صدير وين لو غيد راه يدوني كيساسيني تاكي الاخر اسم ساكن تجرى اسمي ساكا تاكي شو المصلحه ينس ذا اشوار تسنكر ذاك باش تسو الاخر تسنكر تمديد اكسيتيرا دونك استقيم كيما يقولوا دي بابا كان راشي مشطاح كيما يقولوا لا غنسن الي كيما يقولوا الي ريسبتيف والله العظيم راه نبغيث ولا صدير او نيفو دو الاخر اسم ساكن دو ياكورن كسوا ميم نيفو داك فادو مي تفغ لك اللي توالي لكن زرط وتفغ لا راسي صافي واش تكي راه هذا ما صغر شي كلمو اي جورني طري كورت سيرتو كوني باغ اكزومبل لي جوردي كي لا خرج مسكن دي فاكونس قال لك 6 8 على مدار 5 غادي المغرب صدير ميم با لا 7 سوايع 8 سوايع دونك سي بارتو لي مويان دي 7 سوايع 8 سوايع il apprend beaucoup de choses il apprend beaucoup de choses صدير اشتاقي اون لا كونستاتي دو روتور ما استنضاش تخدم ممكن كاين الاسبوع المقبل دنوغال لاسيون بروشين واش تاكيد على هات ادي بدل تيكسيني خاطر نكون نتخمم ذاك الماده سنو سنه كي نيمور تسمسليغ هات في قاد اكس عن شي طوح نديريم زمرنا تسعدين سنه كي كن فغانا سدريم تنسن تكس تكسيني انا كي نهضروا هذا كان لا تونيزي نهضروا على اوروب نهضروا على رواندا نظن خاطر ماذا قلنا نربى داك مشطوح غفليسيت غفي مكان يقلان اللي تمورتنا بلاش هات استنفك ازل ودينا ديال يعني ثوذرت اي مكانك كتسلينا كثوره يعني الله يبارك كنت الناس كدينا ما نلحو ثوذرينا عمران تيفردنا عمران مسب الخير يا خاكا وي اكا بيان سور دونك العبد دابور غادي ديكوفري ثامورثيس غادي ديكوفري كوم ضيق كاي تعيشي داكور باسكو نسمو قليلا كان لا تونيزي فرنسا لا تركي اكسيتيرا الوغ نسعى لي زون دروا فورميدابل كدينا كان ماس تو تالور دونك نكوني اراونا ماس ديكوفري لي سيتا كينا دايوغ نشتكي اثر مما في الشخصيه انسان اينو نلقى لي ستيم دو سوا ماشي الزمالات هادي يقولوا نشتكي ماس بالخير وي باغ اكزومبل لي ستيم دو سوا لي ستيم لا كونفيونس ان سوا ثامورثيس تسعى لي سيتي شبحان يزمر هذه الزخي السن يزمر ما ديسيون باغ اكزومبل سي ليترونجي اسي حضار ذا شقوالا ذا شقوالا ثامورثيس شو الساعه ميم ما سدوموند دي الشيخ ما يغنى اللي يكون قد دام الى ذا شايرون الى ذا شايمود انشتكي اتيسقوي الشخصيه ينس اسيف كان ستيم دو سوا يحمل يمانيس يحمل ثامورثيس يغال ذوين اي فنون ماشي وين يديكوراجي دي ثامورثيس بغا بلاش كهات شفام داير كليا زيك مانو على كان على كل ذا قسني غمزون لا بروميير سيونس لو بروف نادك دي ظلف كيني ماذا عملت ذا شو تخدمت قسالي نك اني موراس ذين امي عاشر نكينيا يليون يفزا يتارو الا يون وقشيش قيمه كا يفس نسا في الحال كيسكا ويورا راه يروح عدد غرس الشيخ يناس ورا يناس مولاني ثوغ سعان ان بتي بروبليم يمكن ولا شان دي فاقي مع كذا كيتفرجا دونك سي غير داني اي مولان ذاك نكند ناسيلينا مسا مامي نزرف نسن الى بدل شي طح هذه لي ان شونجمون وهذا بدلك ماشي على ما سدريم حلاونيك سعني مولاني صغران محسوبه فهمنا شو لي فاكونس نا كيا سينينا كناوي نا سيت اون بروميس نا هو هذيك ساعني دريمن الا نتسلينا ذاك نلعب ما يفا كان يرتب حيرت
ني نغا وانا الخوالي سير جدي سلعبهم ديجا سي ان شونجمون ساعه شتي دايوغ في ثمتينا دي لي تراديسيون مي لي فاكونس اقش تروح مع سخا مع مثل سخا من خالص غادي يروح سازمور دايوغ ساعات تروح ندي انت فختين سي فورميدابل سي بلوس كو توريست معناها الا قرات فني فرح ولا قرات فني فرح ما تقدرش سي فري c'est-à-dire il faut préserver la nature. Et le changement ça commence c'est-à-dire commence par là. Et c'est pour ça c'est-à-dire le changement on va la réaliser sur terre. Par exemple les grands investisseurs ils commencent à développer c'est-à-dire des investissements pour accueillir la famille. La famille il est étouffé durant une semaine تورا بدي لحق الخميس الجمعه السنه ضل يعني ربي ندير روحها تورا يعني وساد سيتي زوار تورا الاخر خدمه ساعه كوفريد تلمو فريد يخلى باسكو لو ويكاند مدنا هني نوك كذورار هني نوك كيما يقولوا خلاص صدير او نيفو دو لا فيل اي سون ايتوفي دونك انشتاكي جان صدير لي زانفيستيسور كي باش نخمم باش لا فاميلي الى قد دفن الراحه اما دفن الراحه ماشي حاشا اللي سعنا ديريما باسكو خاطر تولي من ولاد ديال الريبورتاج كاينين وساره دريمان وكذا اكسيتيرا تورا لي مويان سي فري ولي ساعه لي مويز بلدي يروح عند النظام عندي ساعه عندي بعد وكذا مي الحمد لله هي دي زوندروا كي سون كيما يقولوا وزالونتوري قرب لا فاميلي هذه يروح هذه ساعه يروح الصباح يوغر تبديل افيك موان دو تورا لا دوك لي مويان الحمد لله ترونسبور لا عندي بها تروح لا لا مساكن لي فيلاج لي بلي بروبر كي باريس لي فيلاج لي بلي بروبر والله العظيم تروح الصباح تبديل تولد شو منو كذا اكسيتيرا دينا يسرون بيان اكيلي ميم صاحب ما تقدوش اسمك تضيي دغا خاطر اقشيش مشطح وقاديك الزغلنا دي ثودري انت كوال قارنا كي لاقا ديبلاسي على فيلا سيزي وزون غاني ذاك كاع ما جاني ذا تفضك لعبتني ذا لعب ثوري الا ذو تدير دغا تدير ديفارو كان زرد دي تصورت بونا كاع دوك لنا ماناج دينا سبيسيال بور شي مشطح ان ستاد سلا فيردور سي بور سا كو لي فيلاج لي بلي بروبر كاينين والله الحمد لله ان شاء الله يصير جينيراليزي sur tout le territoire national. Tu vois, là, commence à connaître des guitis déjà la 5e édition par exemple. On s'en presque 316 villages qui ont participé sur les 1500. Inch'Allah, Inch'Allah, les 1540 villages qui sont باش c'est-à-dire chacun il est libre d'ici D'ailleurs, même les villages les plus propres, زمان تدار الطياد نغسي لا فيلا تروح دار دينا غتفيزيتي. C'est vraiment formidable. Justement, dans الزوف كاع فرونشمون باس لي فيزيتور ميم ديت مورا الفراني تسمى غير كي بوغا تولينا تودرينا كي دوالي العام ما سالت شي حاجه كمان سورتو الحاجه يسعنا زاليس تسطس تزدك تولا كلشي تولا ساعات ستين ايدوكاسيون d'ailleurs le ministère de l'Éducation nationale le premier cours يخدم début de l'année c'est comment préserver la nature امشي تحفظ في la nature استعلموا قشيش امشي حذر امشي تقرار لي ديشي كوفري امشي حذر تجرى امشي ترزو يارا امشي سخسارا دونك امشي حذر لا ناتور دونك تيش بيتاكيد لا باز ديك قالوا ذا بشطوح باش نوريك التقير باسكو وي قال لي سون هيديكي سمحي يعني قال كونترا في كل في نساء اللي خدمه ان تيست كيما يقولوا قصد بواد دو جو كايني يروح تلقى لك بابا تقرا عندها تقرا فما دورا دونك سي ان ريفلكس باسكو لا بيري دي ليكول بالليل قرر يذكر الى قد يولي ننظر وين يذكر مي بار كونتر وي قال يسبسن سمحي هكذا نورمالمون غادي يحفظ فهميسني دونك سي اون الفات ديجا غادي فغادي اون جروب هكا كيدينا الاخر سي رشيد الفات ديجا اطفالنا كاينين اون اكسكورسيون بعد فا بروندر بوكو دو شوز والله العظيم لا جورني لي سي بلان دو هكا بغا نلحقد غير ثقه راخص ولا ما وال سوازاليس مس بالخير ميث دويتنا سميس ايثوا شورت دوطون انجارو سكوساكي 2017 دي دويتاكي نهار في غير اي مولان ايثوا شولت يعقلني كنت توشولت اسا يوكني ادفرسن وسنكي نيموراس وتخدم لي كيليبر ماشي كان ونيك ساعه ندري من ريفغون معنا سي سامبلي ونادي بدل كشي طح مس بالخير لي بارون يسمح سي سنيت واش لينا غادي
يسمح سيسن دونك لي فاكونس كي الى قاسنا في كازاليس الى قد تكشم ديال المود دو فينا غتغال سيت كولتور داكور وثلاث تفهم بليك لي فاكون سي دغا مال حكيمه كاين ماركنتيين ميم وين الى مويان ميم الا كنت توجور دي مويان سويس زمرن ادفغن تنشي كي تمزوت باسكو تفغي كي تسوي تصنع الراحه تصنع الفايده اذا نفسيتي العقل اي اوسي بوغ الخلافات الزوجيه ذك خام داكور لا بدا يروح هذه يبدل لا روتين اديو غالا تص يعطيك الصحه مس بالخير تنميرت مسا فاتحه مامي اول انت قرا تيغريت واشولين تغريت ولي شي ندير سورتو لي بارون جاسو قشيشه دي ديكوفري لا بيرسوناليتي نس جاسو قشيشه دي ساعدي لي فاكونسي نسكني لاق الحال بور ريبروندر لو بروشين تريمستر كني لاق الحال هذا قشيشه كي خاص يدي بولا دي بون ريزولتا اذا الحال الي ريكوبيرابل il va récupérer le deuxième trimestre ان شاء الله تنمير تمس الفاتحه مس رشيد عبد كي نشوف ندير ان شاء الله لا ولايه تيزوزو اخر سيتي الولايه افوكاسيون توريستيك نساعد لي سيت توريستيك هكي مرحبا ان شاء الله لي فابي ان شاء الله نروح عندي لا بيريود داكي دي فاكونس اد فيزيتو لي سيت هكي زرا كي فو با ريغريتي باسكو تو لي مويان سون ديسپونيبل لي كوموديتي الحمد لله هلال دونك سنسالم ان شاء الله هاد سادين كيما يقولوا دو بون فاكونس وسنسالم ان شاء الله هاد من 2018 وسني لي بون اني ان شاء الله نمرتيني كمس رشيد غدوشيدان هل انت مريتي ولا انت زوزو تنمرتينك مس رشيد بالخير لم جايت نفسي تنمرتينك مس مامي فاتحه بيداغوغ كذا غادي زانسي الولايه انت زوزو تنمرتن ونمرا ولا كذا ونير نضمع كرا نفس انت لكد نختار ضعف فوزيه كاين سكواسي لاد ديما غادي نفع الفايده غني عقلان نتوشو تمكينيا يتقرا غادي نير تنمرت تمقرات مرا غير تربعتي دي قشني دي فوزيه سكواس فقارون دول انت دويلت مساحه بابو علي الطريق اللي فيتي غادي نزار عندكم عبد الله سبعرقود لا سكريبتنا صابرينا لي رياليزاتورنا مسوضه سلامه كان ضمقران محمد بعوش مسيو سلاخ لو غراند ارتيست محمد انيس حجوجه ديلاني دي خدمني دون اسا تنميت مريت اربع تقنيه استوديو ام زوارو نكذاوني نير اسكوس ام جاز مرا لما تنسلم ان شاء الله اسكوس على دياوين الخير اذ لهنا ميلا غيد وانا ديما ديك السنتلن يشدن يعنان ثوا شو تسمتيا كان سومتا اسكوس ادي دون سياره سنيا جاكون ذي لهنا الخير ارتي ميليث